بتعرفي شو هو اللي بيركض بس ما بيحتاج رجلين؟ حيوان يعني؟ بحاجة رجلين ليركض. قفص صدري. مرحبا. أهلين. كيفك؟ تمام. بتعرفيني عنك؟ فادية. wow شو حلو. فادية؟ ايه. فادية كيف سرعة البديهة عندك؟ كويس. انت بنت حربوقة؟ ايه. بتعرفي يعني حربوقة؟ لا. ذكية هيك بتلقطها على الطاير. ايه. يعني بتلقطها هيك بلمح البصر. ايه. فادية؟ فادية، مين هو، شو هو القفص يلي ما سجن وما بيحبس لا طيور ولا حيوانات؟ ما بيحبس لا طيور ولا حيوانات. القفص الذهبي؟ لا. ساعدوك من برا بس لا. لا. شو؟ هو قفص شو؟ قفص؟ لا ولا ما بعرف. بتعرفي شو هو اللي بيركض بس ما بيحتاج رجلين؟ حيوان يعني؟ لا، شيء بيركض يعني ما بحاجة رجلين ليركض. ما بحاجة رجلين ليركض. شو هي؟ ما في شيء بحياتنا بيمرق بسرعة؟ الوقت. وحشة. wow شو حلو. طيب رح اقرب لك اياها تبع القفص. اي حدا بالعالم عنده اياه؟ اي حدا بالعالم عنده اياه. قلب؟ لا، القلب وين موجود؟ على صور. اشو اي بس وين؟ جسم. قفص صدري. هلا انا حاولت ساعدها، اشرت لها على قلبي قالت لي القلب. okay فادية، رح اسالك اخر سؤال. في شيء بالعالم يعني بيكسو العالم بس بيضل عاري، بتعرفي شو هو؟ بس ما بعرفها ثاني. الجلد؟ لا. هلا شلتي العالم اني حاولت ساعدها. بيكسو العالم بس عاري. موجودة عند كل خياطين. إبري؟ انت تفالحي كنت بدورك. إبري. إبرة. فادية برافو عليك. طيب انت شاطر، فيك تحذريني ولا كمان ما؟ ايه فيني. فيكي؟ ايه. حذريني. في شيء من برا اخضر ومن جوا احمر وعليه نقط سود وبيبدا بحرف النون. نون؟ نعم عم لك بطيخة. لا نون. هي ساعدوني فيه. ايه. فادية شكرا كثير لك. إيه، وعن جد انت انا كثير كثير انبسطت انك طلعتي معي. ربحتي معي جائزة مقدمة من يا لطيف. شكرا. سلامة على السلامة. لا.